صباغة طبيعية باللون البني غتعطيك لون جد رائع، تغطية للشيب، تكثيف وتقوية الشعر، وكذلك صبغ اللون البني الرائع. باش ما نطولش عليكم بزاف، لاول مرة كيشاهد قناتي يشترك فيها ويفعل الجرس. والبنات اللي معايا شكرا لكم بزاف، شكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينة. غادي نبداو على بركة الله، وغادي نحتاجو في المكونات غادي نحتاجو قشور الرمان. بطبيعة الحال كنحتاجو حتى الكركديه، اللي عندها الكركديه تستعملو. انا هنا نسيتهم لاني كنت زربانة باغا نمشي للحمام، يعني خصني نمشي، داكشي علاش كنت كنصايب في الوصفة لشعري. خديت زوج معالق ديال القهوة العادية المطحونه. كيف قلت لكم تقدروا تضيفوا الكركديه، تقدروا تضيفوا اتاي حبوب، غيعطيكم واحد اللوين اللي جد رائع. وبطبيعة الحال عندنا حبات ديال القرنفل، وغادي نضيف الماء، وغادي ندير الخليط ديالي يغلي على نار مهيله. ملي كيوصل مرحلة الغليان كنحسبوا 10 ديال الدقائق. سمحوا لي انا في الكوزينة كنقضي وكنسجل. هنايا كيف قلت لكم ضفت كاس كبير ديال الماء، وغادي نديرو على نار مهيله، و une fois يوصل مرحلة الغليان كنحسبوا 10 ديال الدقائق صافي، وكنحطوا الخليط ديالنا جانبا، وكننتقل باش نحضر معكم باقي المكونات. بطبيعة الحال هنا البنات اللي عندهم تساقط الشعر الشديد تقدروا تضيفوا واحد الفصوص ديال الثوم في هذا الخليط هذا اللي كيغلي. هنا غادي ناخذ الحنة ديالي، انا الحنة جايباها من مراكش، حنة غزاله البنات. جبت جوج ديال البلاستيكات، وحده كملتها وهذه انا باديه فيها، زوينة بزاف للشعر. البنات اللي عندها تساقط الشعر غادي تخلص منه تماما، وكذلك كتعطي واحد اللوين اللي جد رائع. خديت هنا تقريبا 3 ديال المعالق. انا شعري كيف قلت لكم وليت كنقطعو بزاف، ولاو يعجبوني les coupes قصارين، وليت كنقطعو، داكشي علاش ما غاديش نخلط بزاف. وشنو عاود هنايا درت الحنة البنات راها جد رائعة في تقوية الشعر كيف قلت لكم. وهنايا غادي نضيف لها العكر الفاسي، كذلك جبته من مراكش، زوينة البنات، ماشي اشهار ولا شي حاجة، انا ما عطيتكمش بالضبط في كيتباعوا. هذا غادي ناخذ تقريبا هنايا باقي مسدودة هاد القرعة هادي. الصراحة العكر الفاسي ديالهم والحنه ديالهم غزاله البنات، غزاله بزاف. ها هو كيف كتشوفوا الشكل ديال العكر الفاسي. سمحوا لي على الكوكوط اللي تتصفر، كنوجدوا الحريره. هنايا درت تقريبا ملعقة كبيرة ديال العكر الفاسي صافي، وغنخلط هاد المكونات هادو على ما يبرد ليا الخليط شوية. غادي نخلط باقي المكونات. هنايا تقدروا تضيفوا الكاكاو المر البنات، انا الكاكاو المر ما توفر ليش، لقيته تسالى ليا وما لقيتش كيفاش نخرج نجيبو العكس وصافي. المهم تقدروا تضيفوا الكاكاو المر حتى هو جاء جد رائع، كيعطي لون زوين. تقدروا تضيفوا نيسكافي، يعني جوج معالق ديال نيسكافي او قهوة سريعة الذوبان صافي. وغادي نبقى نضيف تدريجيا حتى وكان نحصل على خليط اللي جد كريمي، باش هكا يسهل عليا انني نطبقه على الشعر ديالي. المهم غنبقى نضيف داك الخليط ديالي تدريجيا ديال القهوة، غادي نبقى نضيفه تدريجيا، ومن بعد غادي نضيفوا اضافات. بالنسبة للاخوات اللي كيقول لك القهوة الحنة كتنشف لينا الشعر، ممكن تضيفوا زيوت وممكن تضيفوا صفار البيض. انا اغلب الوقت كنضيف صفار البيض، ولكن هنا غادي نضيف غير زيت الزيتون. غادي نضيف زيت الزيتون او لا زيت اللوز الحلو او زيت جوز الهند او اي زيت كتستعملوه للشعر ديالكم تقدروا تضيفوه في هذه الوصفة. انا غالبا في بزاف ديال الوصفات ديالي كنضيف، كيعجبني صفار البيض لانه كيخرج الشعر فيه واحد اللمعة غزاله البنات، وحتى الزيوت راها زوينة للشعر ديالنا. بالنسبة للوصفه كيف قلت لكم انا الطريقة اللي كنستعمل بها الوصفة وكتنجح معايا، كندير الخلطة ديالي على الشعر ديالي، كنخليها ساعتين او 3 وكنغسلها غير بالماء. يعني كتغسليها غير بالماء، والمرة الثانية كتعاودي ديري الوصفة وكتخليها من ساعتين حتى 4 السوايع، وتقدري تخليها حتى 8 ديال السوايع، ما عندها حتى شي اضرار. يعني حتى تقدر ديرها المراة الحامل او المراة المرضع، اي ولا الاطفال ديالنا نقدروا نديروا لهم هذه الوصفة، يعني ما عندها حتى شي اضرار جانبيه نهائيا، بالعكس كتنفع الشعر ديالنا وتتقويه وكتعطينا لون جد رائع. صافي هنايا كيف قلت لكم كنديروها زوج د المرات، والمرة الثانية كنوضعوها على الشعر ديالنا وعاد كنغسلوها بالشامبوان. البنات المرة الاولى كنديروها وما كنغسلوهاش بالشامبوان غير بالماء. مهم في البرد الصراحة كنعكزوا اننا نديروا الوصفات، ولكن راه خصنا نديروهم، خصنا نديروا الوصفات الشعر ديالنا، نغديو الشعر ديالنا ضروري البنات. هنا كيف شفتوا انا راني ضفت الزيت باش هكا نحصل على الرطوبة او اللمعان للشعر. بالنسبة لهاد الوصفة اللي كتعاني من القشرة او اللي عندها الصدفيه في شعرها غادي تتخلص منها تماما البنات، يعني غتخلص منها وما غاديش يبقى عندها هذا المشكل. واللي عندها تساقط الشعر كذلك ما غيبقاش عندها المشكل. وبالنسبة للوصفات راني شاركت معكم بزاف ديال الوصفات اللي ناجحين 100%، يمكن لكم تدخلوا للقناة وغادي تلقاوهم يا في صندوق الوصف يا في التعليق المثبت. مهم لكم الاختيار، اختاروا الوصفة اللي بغيتو، المكونات اللي بغيتو، اللي عندكم موجودة في البيت تقدروا تستعملوها. كيف قلت لكم الوصفة كدار زوج المرات في الاسبوع البنات، ديروها بالطريقة اللي قلت لكم، نتمنى ديروها بطريقتي باش هكا تنجح معاكم. غديروها على الشعر ديالكم، شفتوا البنات كتعطي واحد اللوين اللي جد رائع، لوين اللي غزال بزاف. وبالنسبة للاخوات اللي كيسولوني على في الوصفات ديال الصباغه الطبيعية باللون الاشقر، كنت درت معاكم بزاف ديال الاسئلة جاوني، واش الصابون البلدي اولا الصابون المغربي، راه كل واحد كل بلاد واشنو عندها. المهم الصابون المغربي كان معروف في كاع العالم، يعني كلشي تيستعملو، والعالم بزاف اللي كياخذوا من المغرب وكيستوردوا وكيخدموا به. انا ما عارفاش الدول الاخرى واش عندها صابون ولا ما عندهاش، ولا كتصايبوا ولا ما كتصايبوش، الله اعلم. المهم حنا الصابون المغربي راه غني على التعريف، يعني التعريف صابون غزال العالم كامل. المهم ديروا الصابون البلدي او لا الصابون المغربي. المهم الا عندكم بحال هذاك الصابون تقدروا تضيفوه. بالنسبة للاخوات اللي كيسولوني على الصابون البلدي واش نقدروا نديروا الصابون زيت الزيتون، تقدروا ديروها البنات، المهم يكون صابون بلدي. كنتمنى اللي وصل معايا حتى لهنا ما ينساش يدير like ويبارطاجي الفيديو مع الاهل والاحباب باش هكا تعم الفائدة وتزيد العائلة ديالنا تكبر. وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. في امان الله، السلام عليكم.